الورد والياسمين من اجمل مكان في العالم. انا بالنسبه لي ده تاني اجمل مكان في العالم بعد الكعبه، يعني ده الكعبه الاول، بعد كده المكان اللي انا فيه دلوقتي بصراحه. النهارده جايه لكم بيوم جديد وفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. قبل ما ابدا الفيديو بتاعي حابه ان انا اشكركم جدا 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 على كومنتاتكم على الفيديو اللي فات، ومبسوطه بحبكم ليا وحبكم لاهلي وحبكم لفيديوهاتي وانتوا اجمل عيله في الدنيا. ربنا يخليكم ليا وما يحرمنيش منكم ابدا. حقيقي فعلا والله انتوا اكتر من اخواتي. مش عارفه حياتي من غيركم كانت هتبقى عامله ازاي. اكيد كانت هتبقى ممله جدا، ولا فيها كده روح ولا حياه، ولا حد بتكلم معاه، ولا حد بيديني رايه في حاجه. فبحبكم قوي قوي قوي. بصوا بقى، اول حاجه بعد لما بصحى كده واصلي واشرب النسكافيه، باجي اقف هنا في البلكونه بتاعه بابا وماما. بلكونه العشق بصراحه. زي ما انتم شايفين المنظر ورايا، المحلات والشوارع، الناس رايحه جايه والتكاتك. حقيقي جو جميل جدا، انا مفتقداه بصراحه عندي، لان انا عندي المكان هدوء، يعني ما تسمعيش غير صوت الشجر والعصافير بس. انما صوت بقى ناس رايحه جايه ومحلات وبياعين وحاجات زي كده ما عنديش بصراحه. هي ميزه وفي نفس الوقت عيب. فتلاقوني كده بحن للجو الجميل دوت. فبس النهارده ان شاء الله كده فيديو حلو وروتين جميل من بيت هنا، من بيت العيله، بيت العز يا بيتنا. حطولي بقى لايكات كتير للفيديو، ويلا بينا نبتدي نشوف هنعمل ايه النهارده في يومنا. المفروض بقى ان انا عليا ان انا اعمل الغدا، وبعد كده هننزل نخرج علشان مخرجناش ولا اتفسحنا خالص من ساعه لما جينا. فعايزين بقى نخرج ونفسح العيال. مش عارفه لسه هنوديهم فين، بس كلنا هنخرج مع بعض. يعني مش انا واحمد بس والعيال، لا، وبابا وماما وحازم وعمر، كلنا هنخرج مع بعض باذن الله. فان شاء الله يبقى يوم جميل ونستمتع كده مع بعضينا. وكملوا بقى معايا الفيديو للاخر. يلا بينا نشوف هنعمل ايه. قبل ما ابدا عايزاكم تقولولي رايكم في المقدمه اللي انا عملتها للفيديو. بجد المقدمه دي لمست قلبي جدا. يعني الكلام بتاع الاغنيه فعلا ينطبق على الحاله اللي انا فيها. سر السعاده في بيتك. ربنا يا رب ما يحرم حد من بيته ولا من اهله ولا من لمه العيله الجميله ديت. حقيقي الفيديو بتاعنا النهارده هيكون من اجمل ويعني احلى الفيديوهات اللي انا عملتها، لان الفيديو ده مليان دفى ومليان جو عائلي، مليان حب وكل حاجة بجد. المهم هنا زي ما انتوا شايفين بدأنا بالفطار. ماما كل يوم بتشكل لنا بصراحة. يعني يوم تعمل لنا جبن ولانشون وبيض، ويوم تعمل لنا فول وطعمية وبتنجان وحاجات كده. فبعد الفطار بقى دخلت علشان خاطر اعمل البطاطا. الفيديو اللي فات لو تابعتوه معايا للاخر هتلاقوني كنت شارية حوالي 3 كيلو من البطاطا. قلت ان انا عايزة اعملهم الطواجن اللي هي بطاطا بالبشاميل. انا بعملها حلوة قوي وبتطلع مني جميلة، فقلت لازم ادوقها لهم من ايدي. فركزوا معايا بقى في الخطوات، علشان الموسم اللي احنا فيه دوت موسم البطاطا. سعرها رخيص جدا جدا في السوق، الكيلو ب5 جنيه. والله يعني حاجة كده يا بلاش. ومش قادرة اوصف لكم طبعا الفوائد بتاعة البطاطا قد ايه. فانتهزوا بقى الفرصة بتاعتها ان هي رخيصة اليومين دول في السوق، وهاتوا كمية واعملوها بالطريقة ديت هتعجبكم جدا جدا. اول حاجة مسكتها كده نقعتها الاول في شوية مية، عشان لو فيها اي طينة، لو فيها اي حاجة مش نظيفة تنزل، والمية كده تبوشها. بعد كده غسلتها كويس جدا، وبعد كده حطيتها بقى تاني في الحلة، ورشيت عليها شوية كده من السكر، حوالي كوباية سكر ونص كوباية مية، مش اكتر من كده، علشان بس ما تلزقش مني في الحلة. انا هسوي البطاطا يعتبر على البخار بالسكر وبشوية المية كده، وهتستوي وهتبقى زي الفل. بس اهم حاجة توطوا عليها النار وتسيبوها مع نفسها كده ساعة ولا حاجة لحد ما تستوي. تمام. هنا بقى كان عندي كيلو من اللبن الحليب. تمام. الوصفة دي لازم اللبن يكون كامل الدسم، ويفضل يكون الحليب اللي عند اللبان، عشان احنا محتاجين القشطة بتاعته، محتاجين ان اللبن يكون دسم كده. حطيته على النار يغلي. وهنا بقى بعد مرور ساعة من الزمن بصيت لقيت البطاطا زي ما انتوا شايفين كده بقت عاملة زي الكريمة. بس طبعا كل ربع ساعة كنت بمسك الحلة واقعد اقلب البطاطا كده، اجيب اللي تحت فوق واللي فوق تحت، علشان كله يستوي كده زي بعضه. فلازم تقلبوها، ما تسيبوهاش كده.
المهم كده بقى بعد لما خلصت قلت عايزة ابردها علشان اعرف ان انا ايه اقشرها. فجبت بقى كده طبق كبير وفضيتها فيه. وهنا عمر هو اللي كان بيصورني وعمال يقول لي خلي بالك في بطاطاية وقعت في الارض. اتزحلقت غصب عني. فالمهم شلتها، وبصوا زي ما انتوا شايفين كده مسكت الكمية كلها، قشرتها كويس قوي، شلت القشر كله. وهنا بقى ايه ناديت احمد قلت له تعالى اهرس لي البطاطا عقبال ما انا احط لك بقى اللبن والسمنه. بصوا على 3 كيلو البطاطا هتحطوا نص كيلو من اللبن، وحوالي يعني مثلا ايه 5-6 معالق كده من السمنه او الزبده. تمام، بس تكون طعمها حلو، يعني يا ريت تكون بلدي علشان البطاطا يطلع طعمها حلو كده. وهتهرسي بقى كله في بعضه، وطبعا هتدوقيها لو لقيتيها محتاجه سكر هتزودي لها ايه شويه سكر. المهم سبت بقى هنا احمد يهرس البطاطا مع الايه مع الحاجات ديت. وقلت بقى ابتدي في الغدا علشان الغدا بتاعنا النهارده هياخد وقت شويه. ماما كانت جايبالنا بطايه حلوه كده، ومطلعه لي كمان فراخ عشان ايه اعملهم. قالت لي بقى اعملي لنا انت الاكل النهارده عشان احنا واخواتك بيحبوا الاكل قوي من ايدك. فقلت لها بقى خلاص هعمل لكم بقى الاكل النهارده بقى كده ايه بمزاج. طلعت بقى الحله دي عشان اكبر حله عند ماما. فبعد ما عملت فيها البطاطا غسلتها، حطيت فيها بقى ورق اللورة والحبهان والبصل والملح والفلفل والمستكه. وبعد كده حطيت فيها البطايه. ماما بصراحه كانت مطلعاها من امبارح ومتبلاها بالبصل والملح والفلفل علشان تقعد شويه كده في التتبيله. انا بس فتحتها من الصدر كده فتحتين، عشان انتوا عارفين البط من الحاجات اللي بتاخد سوا على النار، فيفضل ان انتي تشرطيها كده من الصدر علشان تستوي كويس وما تاخدش وقت يعني في السوا وكده. تعالوا هنا بقى نجهز طبقة البشاميل الحلو او الكريمة اللي هنحطها على وش الطواجن بتاعة البطاطا. عندي حوالي 4 معالق كبار من النشا، حطيت عليهم كم معلقة كده من اللبن. ادوبهم الاول على البارد عشان النشا ما يكلكعش مني، لازم ادوبه ايه في شوية لبن باردين الاول خلاص. وبعد كده حطيت باكو من الفانيليا علشان البشاميل كده يبقى طعمه حلو، لان ده بشاميل مسكر. وحطيت حوالي نص كوباية من السكر، يبقى حطيت ايه على اللبن نشا وسكر وفانيليا خلاص. ووطيت بقى النار عليه، وبقعد بقى اقلب فيه كل شوية كده لحد لما اوصل للقوام بتاع الكريمة اللي انا عاوزاه. ماما بقى هنا طلعت لي كل الطواجن اللي عندها علشان ابتدي بقى ايه احط البطاطا بتاعتي فيهم. ما بحطش بقى من تحت سمنة ولا بدهن اي حاجة. ليه؟ لان احنا اصلا حاطين في الخلطة بتاعت البطاطا حاطين فيها سمنة، فهي فيها دهون كفاية يعني، ما كده كده الطواجن دي ما بتلزقش يعني. هحط بقى كده بكمية متساوية في كل طاجن. بس كده هبتدي بقى اساوي الوش عشان لما اجي احط البشاميل يطلع كده الوش متساوي، ما يطلعش معوج ولا ايه ولا شكله وحش. بصوا بقى شايفين الجمال يا جماعة؟ بجد الوصفة دي خطيرة ومش مكلفة خالص. يعني ب3 كيلو بطاطا 15 جنيه، الكيلو ب5، يبقى ال3 بكام؟ ب15. وكيلو لبن، الكيلو اللبن جايبينه ب37 جنيه، يبقى كده كام؟ 15 و37، يبقى كده قولوا 50، 52 صح كده؟ 52 وشوية سكر على كيس فانيليا، يعني قولوا ايه 60 جنيه. 60 جنيه هتعملي كام طاجن؟ 2 4 6 8 طواجن ب60 جنيه. حاجة كده يعني ولا في الخيال. يعني روحي كده اشتريه من بره، شوفي هتجيبي الطاجن بكام، ومش هيبقى معمول بسمنة بلدي ولا معمول بالنظافة والجمال اللي احنا عاملينه دوت. بعد ما سويت الوش كده زي ما انتوا شايفين حطيت بقى كده الكريمة، وكل لما البشاميل الحلو دوت يبرد كل لما هيتقل. تمام، فهو هنا كان لسه سخن مولع. هشغل عليها بقى الشواية لان البطاطا بتاعتي مستوية، انا بس محتاجة ان الطاجن ياخد بس وش كده احمر من فوق. فسبتها بقى هنا تحت الشواية. وهنا بقى ناديت احمد تاني بما انه بقى قاعد فاضي ما بيعملش حاجة يا جماعة. فبيبقى قاعد بقى ايه زهقان بقى، ساعات مثلا ماما تكون بتصلي، بابا يكون نايم كده يعني. عمر يبقى عنده درس، حازم قاعد بيذاكر،
فبقول له لا، بدل ما انت قاعد بقى كده بتتفرج على التلفزيون تعالى ساعدني احسن في المطبخ. فبيقف يسليني بصراحة. يعني احمد ما شاء الله عليه من الناس المتعاونين، يعني بيحب يعمل ويساعد وكده. ربنا يا رب يبارك فيه يا رب ويخليه لنا. يعني بصراحة بيساعدني في حاجات كتير من غير ما اقوله، لان هو يعني مش عارفة اقول ايه، خايفة احسده. بس بجد هو بني ادم كويس جدا ومحترم جدا، وما كنتش هتمنى زوج ولا اب لولادي احسن منه. ربنا يبارك فيه ويخليه لنا ويرزقكم كلكم بالزوج الصالح يا رب، اللهم امين. فكان في بقى فرخة كده سليمة. قلت له بقى تعالى قطعها لي، علشان انا مش عايزه اعملها سليمة، انا عايزه اعملها ايه صينية. همسكها بقى اقطعها وكمان غسلها وايه. وانا بقى جبت هنا الصينية وطلعت بقى كمية بصل كده حلوين، وهبتدي بقى اقطعهم كده ايه جوانح او شرايح. المهم تكون رفيعة ما تكونش تخينة عشان تتكرمل معايا بسرعة وما تاخدش وقت. هتعملي ايه بقى النهاردة بالفراخ يا دودي؟ هعمل صينية فراخ بالبصل. بجد الاكلة دي روعة روعة، بالذات البصل. يعني احنا بنسيب الفراخ وبنقعد نغمس البصل كده بالعيش، والله بيبقى اطعم من الفراخ نفسها. بس تعملوا التركاية ديت اللي هي ايه، تمسكوا البصل بالملح والفلفل وتدعكوهم كده في بعض الاول قبل ما تحطي الفراخ. الحركة دي بتخلي طعم البصل رهيب بجد، بينزل بقى التسكيرة بتاعته كده ويكرمل ويبقى جميل جدا. ممكن تحطي رشة سكر لو انت عايزة، بس انا ما حطيتش سكر. هنا بقى جبت الفراخ بتاعتي وهبتدي بقى افتح ما بين الجلد واللحم وادخل ايه البصل زي ما انتوا شايفين كده عشان الفراخ نفسها تتبل بس. وهبتدي بقى ارصصها كده، احط فرشة بصل من تحت واحط عليها ايه الفراخ. هنسويها بقى ازاي؟ مش هحطها في الفرن غير في الاخر خالص، انا هسويها على النار. هتسويها ازاي من غير مية؟ انا هحط ربع كوباية مية بس. هنا كنت ببص على البطاية وببص على الطواجن بتاعتي بشوف اخبارهم ايه. الاول هحط رشة زيت كده على الفراخ، تمام. بعد كده احط نص كوباية مية او ربع، يعني على حسب بقى ايه كمية الفراخ بتاعتك، وهوطي عليها النار واسيبها بقى ايه تستوي مع نفسها. هنا بقى كان يحيى نزل جاب لنا ملوخية خضراء. بصراحة ماما قالت ايه انا عندي ملوخية ناشفة، قلت لها لا، مادام في ملوخية خضراء في السوق خلينا نجيب ايه احسن، بتبقى طعمها احلى كمان على شوربة البط. فكيلو الملوخية بكام بقى النهاردة؟ كان ب5 جنيه. فيا بلاش بصراحة يعني. يعني يا ريت تنزلوا السوق تجيبوا كمية وتفرزوها. الملوخية لما بتتفرز بتبقى جميلة جدا ولا بتسود ولا اي حاجة. وعملتها معاكم في القناة كذا مرة وشفتوها معايا بتبقى عاملة ازاي. بصوا بقى الطريقة ديت ممكن تفرزوا بيها وهتطلع معاكم زي الفل. ممكن تضربوها في الكبة وممكن تعملوها بالمخرطة زي ما انتوا عايزين. بس انا لما بلاقي كمية كبيرة، يعني ده كان كيلو ملوخية، فانا قلت بقى هخرطه وهاخد وقت وكده. فجبت الكبة وحطيت فيها كده الملوخية وحطيت فيها معلقتين من الشوربة، من شوربة البط اللي احنا ايه عاملينها. ليه؟ علشان خاطر الكبة تمشي وتعرف ان هي تضرب الملوخية كويس. يا دوبك ضربتين 3 وتقفلي الكبة على طول. يعني اول لما تلاقيها كده خلاص اتفرمت ما تستنيش لحد لما تنعم قوي، عشان لو نعمت قوي قوي هتبقى وحشة. بس وممكن بقى في الخطوة دي تفرزيها، يعني ممكن تشيليها في اكياس تلاجة وتحطيها في الفريزر، مش هيجرالها اي حاجة. هنا بقى جبت الشوربة ونزلتها بقى كده على الملوخية، وهبتدي بقى اضرب ايه بالمعلقة كده كويس قوي، افك بقى اي تكتلات او اي حاجة. وهتعمل شوية رغاوي عادي جدا، ده شيء طبيعي، في الاخر هتروح ما تقلقوش. بس والملوخية ما بتقعدش كتير على النار، يعني اول لما تغلي غلوة واحدة تطفي النار على طول. لو سبتيها تغلي كتير هتسقط منك وهتبقى وحشة جدا. طبعا انا عارفة ان المعلومات اللي بقولها ديت ممكن تكون حاجات بديهية لناس كتير وحاجات معروفة، بس والله انا في ناس بتتابعني صغيرين في السن بيقولوا لي احنا عندنا 13 سنة و14 سنة و15 سنة، فبيبقى في حاجات من دي مش عارفينها. فانا برضو بحاول ان انا اعلمهم، لو هم ما بيعرفوش يطبخوا او كده يتعلموا التريكات ديت عشان يبقوا ستات بيوت شاطرين زيكم كده، تمام. المهم دخلت بقى كده الفراخ لقيتها استوت تماما.
دخلتها بقى تحت الشوايه كده عشان تاخد لون. وكل لما كنت بلاقي المية نقصت كنت بزود لها شوية مية تانيين لحد لما تستوي. تمام. هنا بقى خلاص عملت التقلية بتاعت الملوخية. لو تشموا بقى الريحة يا جماعة، يا لهوي الريحة كانت خطيرة بجد. بصوا برضو الملوخية الخضرة لا يعلى عليها، الناشفة بتبقى جميلة وكل حاجة، لا بس الخضرة بيبقى ليها رونق وطعم تاني خالص. بصوا بقى القوام بتاعها والعرق بتاعها، تسلم ايدي بجد. هنا بقى قالوا عايزين مع الاكل رز بشعرية، وماما عايزة شوربة لسان عصفور. قلت لها بس كده غالي والطلب رخيص. جبت بقى كده الشعرية وقعدت احمر فيها هي واللسان عصفور بس. واول لما يتحمروا هنزل بقى بالرز والشوربة. طبعا انتوا عارفين الطريقة بتاعتهم، فعشان كده ما حبيتش ان انا اعملها معاكم، يعني اكيد كلكم بتعرفوا تعملوهم. لا بس بصوا بقى يا جماعة الاكل بتاعنا ما شاء الله. ايه رأيك يا بابا؟ جميل. ايه رأيك؟ حاجه يعني تفتح النفس. شمم الريحة. ماما سلمي عليهم، انتي ما سلمتيش عليهم خالص. السلام عليكم. عاملة ايه؟ اصل بصراحه الاكل هنا يفتح النفس، فربنا يخليكم بالهنا ليا والشفا على كل الكلام الحلو اللي قلتوه في الفيديو اللي فات عليا. يا ربنا رب. يديكم الصحه ربنا ويخليكم يخليك ليا. يا ماما. قولي لي بقى ايه رأيك، انا شاطرة ولا مش شاطرة؟ بصي انا شكلي كده هاكل السنتين. بص صينية فراخ البطة بالبصل والفراخ. والبطة اهي حمرتها بص البطه طلعت صغيره والرز. خالص. لا دي جميلة اهي، احنا عاملين معاها كبيرة. فراخ. تسلم ايدك. والملوخية اهي، والشوربة دي بقى طعمها حكاية. بس الملوخيه شكلها صوفي تحفة. يلا تاكل مام. يحيى يلا سلمهم يا يحيى. يلا يلا يا عمر. سلم على اخواتك وصحابك. يلا يا حازم. صحابي يلا يا احمد. انا لو ما اكلتش هيجيلي سكتة قلبية. لا بعد الشر. يلا يعني عايز يوجع. ناخد بس صورة كلنا مع بعض ماشي. يلا يا احمد. سر السعادة في بيتك تعالى، وسط ناسك تعالى وافرح هنا، املى قلبك امان، هتملى المكان سعادة وهنا. عاوزة اقول لكم حتة اكلة كانت جامدة، واحلى حاجة بجد ان هي عجبتهم كلهم الحمد لله. هنا بقى البطاطا كانت خلصت. بصوا بقى يا جماعة، شايفين شكل البرامات والطواجن عاملة ازاي؟ شكلها بيتكلم عن نفسه. ولا طعمها كان جامد، كل واحد خد له كده برام، وكانت تحلية جميلة جدا جدا بعد الاكل. عايزاكم بقى تجربوها وتقولوا لي رأيكم. تعالوا بقى لما احكي لكم ايه اللي حصل بعد ما اكلنا. لو ترجعوا لمقدمة الفيديو كنت بقول لكم ايه؟ بقول لكم ان احنا بالليل هنخرج كلنا مع بعض، صح؟ عايزه اقول لكم ان انا بعد لما اكلت انا نمت زي القتيله، ما حسيتش بنفسي. نمت كتير جدا جدا. صحيت بعد العشاء. ايه اللي حصل بقى لما صحيت لقيت حازم وبابا وعمر نزلوا راحوا فين؟ نزلوا وراحوا السينما اللي هي بتاعت سان ستيفانو اللي هي في وسط البلد. فبجد زعلت جدا لان احنا كنا المفروض كلنا هنخرج مع بعض، وهم يا عيني مرضوش يصحوني من النوم. صعبت عليهم لان انا تعبت قوي في اليوم ده بصراحة. فصحيت بقى لقيتهم نزلوا، اتضايقت. قلت بقى ما انا مش هقعد في البيت، انا العيال زهقانين برضو وعايزين ايه ينزلوا. طبعا الوقت كان اتأخر جدا، واحنا عشان ننزل وسط البلد هيبقى صعب. يعني هنروح امتى ونيجي امتى؟ وقبل ما نروح هنلاقي اصلا المحلات قفلت، لان المفروض المحلات عندنا بتقفل الساعة 10. فقلنا لا خلاص خلينا نتمشى هنا في الهانوفيل. برضو الهانوفيل جميلة وفيها محلات حلوة، والشوارع بتاعتها زي ما انتوا شايفين كده يعني ونس، وفيها كل حاجة بجد. وفيها كمان كيدز اريا اللي يوسف بيحبها، اللي هي هنا مش عارفة الشارع ده اسمه ايه، بس هي معروفة قوي يعني. اسمها سيتي، حاجة سيتي، فان سيتي. ايوه. هنا بقى قلت لاحمد عايزين نجيب زرع علشان الزرع بتاعنا مات. قال لي ايه واحنا راجعين نبقى نجيب ان شاء الله. وصلنا بقى هنا عند الكيدز اريا، وهندخل بقى صوفي ويحيى، وبعد ما ندخلهم هنروح احنا نتمشى شوية انا واحمد لحد لما يخلصوا. قلنا نحجز لهم يعني نص ساعة كده، ولو حبوا ان احنا يعني يزودوا نزود لهم تاني. انا بصراحة كان نفسي ان انا اوديهم ملاهي كده كبيرة، بس زي ما قلتلكوا الوقت كان اتأخر، ودي بقى اللي كانت موجودة قدامنا، وهم بصراحة انبسطوا فيها جدا. اقول لكم برضو الاسعار للناس اللي ساكنة هناك وحابة تعرف.
النص ساعة ب30 والساعة ب40. في اكتر من كده بس انا مش فاكرة بصراحة. وفي ربع ساعة كمان، بس ربع ساعة دي يعني اللي هو مش هيلحق يلعب لعبتين على بعض. بحب بقى ان انا اخش معاهم علشان اطمن عليهم واشوف الدنيا ايه وبعد كده امشي. فهنا بقى طلعت فوق مع يوسف ويحيى. بس يحيى لما طلع هنا لقى ان الدور ده كله عبارة عن العاب اطفال، يعني حاجات مش في سنه خالص. حتى هنا بصوا قاعد على النطاطة. بقوله ايه يا يحيى مش بتلعب ليه؟ بيقول يا ماما دي العاب صغيرين، انا عاوز العاب كبار. هو فعلا الحاجات دي يعني يحيى كبر عليها خلاص، الحاجات دي كده سن يوسف، اللي هي الكور الزحليقة النطاطة. فحتى هنا يحيى جه يجرب النطاطة قال يا ماما لأ مش عجباني. قلت له خلاص تعالى ننزل الدور اللي تحت، انا شفت في الدور اللي تحت في بلاي ستيشن. فقلت له خلاص نسيب يوسف هنا، كده كده بيبقى في واحدة يعني بتبقى شغالة هنا في الكيدز اريا بتخلي بالها على الاطفال، فببقى قاعدة مطمنة على يوسف يعني. فسبته بقى هنا يلعب وخدت يحيى ونزلنا الدور اللي تحت. قعدت بقى هنا كده لقيت يعني في شلة اولاد كده بيلعبوا مع بعض. قلت لهم ايه خلي يحيى بقى يلعب معاكم كده كام ماتش. وفعلا قعد بقى ولعب معاهم وانبسط جدا. كده بقى انا كنت ايه طمنت عليهم خلاص، يوسف بيلعب فوق ويحيى بيلعب تحت والاتنين مبسوطين الحمد لله. كده بقى ايه اطمن واروح بقى نتمشى براحتي مع احمد. طبعا في ناس دلوقتي هتسألني تقولي ومامتك فين؟ يعني باباكي اخد حازم وعمر وراحوا السينما وسابوا مامتك. عايزه اقولكوا يا جماعه ان ماما من نوعيه الناس اللي بتنام بدري جدا جدا جدا، يعني ممكن الساعه 7-8 تلاقوها دخلت تنام زي الكتاكيت كده، بتصحى بدري قوي وبتنام بدري قوي. فاحنا لما نزلنا كنا سايبين ماما نايمه تمام. المهم هنا بقى طلعنا نتمشى ولفت نظري قوي بقى الحاجات الكاشات المايو اللي انا بحبها دي بصراحة. لقيتهم منزلين كده ستايلات جديدة، فقعدت اتفرج لقيتهم كاتبين ان الواحد ب150 جنيه. فسعره بصراحة عجبني لان هو بيتباع هنا عندنا في القاهرة اغلى بكتير، يعني بيعدي 250 جنيه. فانا اصلا يعني بشوف ان الاسعار بتاعت كل حاجة في العجمي هنا رخيصة، اللبس الخضار الفاكهة كل حاجة. حتى وانا ماشية لازم اخد معايا حاجات من هنا لان بجد بتبقى احلى من يعني اسعار ارخص من القاهرة بكتير. المهم جبت بقى كده كاش مايو حلو جدا. وبعد كده واحنا بنتمشى لقينا في طريقنا ايه عربية كده عليها شاب كده محترم جدا ومجتهد جدا جدا، عامل عربية وافل وفريسكا ووافل جديد كده اسمه بابلز، هتشوفوه معايا دلوقتي. لفت نظري قوي العربية بالشياكة بتاعتها يعني ونضيف جدا. عايزه اقولكم ان هو بيستعمل جوانتي وبصراحه حلو قوي. مكانه فين؟ مكانه بعد عارفين محل النجار بتاع القطن بتاع اللي هو في الهانوفيل، في النجار وجنبيه كوتونيل، هو جنبيهم على طول. يعني بعد الكيدز اريا كده بس على الصف التاني على الناحية التانية، هتمشوا كده قدام على الشمال هتلاقوه واقف. بجد مجتهد قوي وشاطر قوي وكمان حاجته حلوة حلوة حلوة. انا الوافل والحاجات دي مش من اي مكان بتعجبني. فهو قال لي ان هو بيستعمل بيض وبيستعمل لبن، فطبعا معظم اللي بيعملوا وافل بيعملوها بالمية، مفيش حد بيحط بيض ولبن الا قليل جدا. فالعجينة طعمها يعني طعمها نفسه جميل مسكر كده وتحسي فيها فعلا بطعم اللبن. دي بقى البابلز اللي بقولكوا عليها، يعني دي بصراحة الشكل ده كنت اول مرة اشوفه. بس دي مش بتاعتنا، يعني دي كانت بتاعت حد تاني واقف. هو قال لي ان هو ممكن يحطها في طبق وممكن يعملها في كوباية. قلت له ايه الاحلى؟ قال لي لا اصبري لما اعملك بتاعتك في كوباية هتبقى احسن، يعني هتشوفوا بقى هيحط لها اضافات حلوة جدا. ودوت بقى شكل الوافل بتاعته ما شاء الله تخينة جدا، يعني مش زي العادية اللي احنا بنعملها رفيعة، لا هي المكنة بتاعته كده غريبة. بيقولي المكنة دي يعني جايبها من بره مستوردة مش مصري. هنا واحدة كانت طالبة بابلز بالبلو بيري. طبعا الاسعار متفاوتة، يعني بتبدأ من 15 جنيه لحد 70 جنيه. واحدة الوافل اللي هي المربع الواحد بس ب15، الاربعة مع بعض ب55.
ممكن بقى الصوصات تختاريها براحتك، شوكولاتة، وايت شوكليت، في بلو بيري، في كراميل، في بيستاشيو، في كل حاجة. هنا بقى بدأ يعملي البابلز اللي هي في الكب او في الكوباية، بيتنيها كده وبيقوم مدخلها في الكوباية، بس الاول بيحط صوصات. انا قلت له حط لي وايت شوكليت وحط لي كراميل، وبعد كده بيتنيها ويدخلها ويحط بقى صوصات تاني. بعد كده بيفتح واحدة من التوينكز ويحطها في النص ويحط بقى عليها صوص الكراميل. بصوا حاجة كده فاخر من الاخر يعني، وسعرها عبيط جدا، يعني سعرها تقريبا 35 جنيه حاجة زي كده، فاللي هو ايه، حاجة جامدة. وهنا بقى الوافل قلت له حط لي شوكولاته عادي بني وعليها كمان شوكولاته بيضه، عشان انا من عشاق الشوكولاته البيضه بصراحه. عايزاكم يا جماعه كل الناس اللي ساكنه في الهانوفيل تروح، اما والله ما اعرفش اسمه ايه، نسيت اساله، بس هو واقف بعربيه كده في شارع الهانوفيل، بعد النجار كده وكوتونيل والكيدز اريا. بصوا انتوا هتلاقوه، هو معروف يعني. بجد روحوا نفعوه، شاب محترم جدا وحاجته فعلا طعمها حلو قوي. وبس كده، ده كان اليوم بتاعي النهارده، يا رب تكونوا استمتعتوا معايا. ما تنسونيش بقى في اللايك، واشوفكم على خير بكره في فيديو جديد. مع السلامه.